السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نهضروا على لو سكوند برانسيب دو لا تhermodynamique من بعد ما هضرنا على لو بروميير برانسيب. هذا لو سكوند برانسيب هو كالتالي: هو دي اس هي لا دلتا كو سور تي اكستيريور بلس دي دو اس جينيري. هاد اس اي اون فونكسيون ديتا كوم اش اي يو. هاد اس اي ابي لونتروبي. هاد لونتروبي مسؤولة على لي ديزوردر دون لو سيستيم. مثلا عندنا واحد لو سيستيم اي اوردوني اس est égal à 0. ملي هاد لو سيستيم غادي يوقع ليه واحد لا بيرتورباسيون، اس غادي تصبح ديفيرون دو 0. اس devient ديفيرون دو 0. وهاد دي دو اس جينيري هي واحد لا بيرتورباسيون اللي كتوقع لو سيستيم من خلال لي زانتيراكسيون اللي كيوقعوا لداخل ديالو. هاد جينيري بار لو سيستيم. هاد جينيري يعني لو سيستيم اللي كيخلقها لراسو، ماشي حنا اللي كنعطيو هاد لو بيرتورباسيون. وهذه هي ايشونجي دي دو اس ايشونجي. هذه ايشونجي حنا اللي كنديروا ليه هاد لا بيرتورباسيون من خلال غير كنعطيو واحد لا شالور. وهاد لا شالور هي اللي كدير فيه لا بيرتورباسيون. وهاد جينيري هي اللي كيجينيريها هو لراسو. في الفيديو السابق هضرنا على هاد لي زانتيراكسيون اللي كيوقعوا في لو سيستيم. باش حنا في واحد لو شومان اللي هو ريفيرسيبل. لو شومان ريفيرسيبل كما كنعرفوا لو شومان ريفيرسيبل اي اون شومان ديسكونتيني، ما فيهش لا كونتينيتي. ما يمكنش لينا نحسبوا في هاد لو شومان، ما يمكنش لينا نحسبوا دلتا كيو كتحسب في واحد لو شومان اللي هو ريفيرسيبل اللي هو كونتيني. غادي نحاولوا نيماجينيو واحد لو شومان اللي هو ريفيرسيبل. هاد لو شومان غادي وبالتالي حطينا هاد ليكسبرسيون باش كنحسبوا دلتا دو اس. حطينا دلتا دو اس كيساوي دلتا كيو دو ريفيرسيبل سور تي. حيت في هاد لو شومان عندنا هاد ليكسبرسيون ضروري وكنعتمدوا عليه بزاف باش كنحسبوا دلتا اس. ابخي واحد الحاجه اخرى نطرقوا ليها، تي ايكالا 0 كتكون عندنا لونتروبي اي ايكالا 0 كما قلنا قبيله. اس ديبون دو تي. ملي كنرفعوا درجه الحراره ديال واحد لو سيستيم كيوقع فيه لي بيرتورباسيون. تي ايكالا 0 كيلفين كيكون عندنا لي بيرتورباسيون منعدمين، ما عندنا حتى شي اختلال في لو سيستيم، بالتالي اس كتساوي 0. غادي ناخذوا واحد ليكزومبل باش نفهموا اكثر هاد لو دوزيام برينسيپ. عندنا واحد لو مورتو دو فير دو ماس ام est égal à 100 degrés 100 grammes de chaleur massique C est égal à 0,46 joules par gramme. À la température T1 350 Kelvin, il est plongé dans une grande quantité d'eau de température T2. اش كنفهموا من هاد لي دوني؟ عندنا un morceau de fer de masse M égal à 100 grammes de chaleur massique M à la température T1. عندنا واحد لو ميتال، عندنا واحد لو مورسو ديال الحديد. لا ماس ديالو هي 100 غرام، ولا شالور ماسيك ديالو هي 0,46 غرام جول باغ غرام. في واحد لا تمبيراتور ديال تي ان اللي هي عنده واحد لا تمبيراتور تي ان اللي هي 350 كلفن. غادي نشدو هاد لو مورسو دو فير وغادي نغطسوه في واحد لا غروند كوانتيتي دولو. هاد لا غروند كوانتيتي دولو، هاد لا غروند كتدل بلي هاد لو considéré comme un réservoir ou une source de chaleur. بلي لا température ديالو عنده واحد لا température تيدو اللي هي 280 كلفن. هاد 280 كلفن ما غاديش تغير حيت il est considéré comme un réservoir de chaleur. غادي قال لنا في لو كيستيون كي لي لا فارياسيون دو لونتروبي دو فير. كي لا فارياسيون دو لونتروبي دو فير. غادي نخدموا بهاد ليكسبرسيون اللي شفناها قبيله اللي هو دلتا كيو ريفيرسيبل سور تي. غادي نديرو دلتا اس. غادي نحاولوا نعوضوا هاد دلتا كيو. عندنا دلتا كيو ريفيرسيبل هاد ليكسبرسيون اللي كان عندنا كتساوي سي في فوا دي تي بلس بي فوا دي في. وعندنا لو فوليم في de fer ne change pas, le volume de fer ما تغيرش، عندنا le volume constant. donc ce terme là est égal à 0. وبالتالي غتكون عندنا دي اس كتساوي سي في فوا دي تي سور تي.
إلا بغينا نحسبو دلتا إس غنديرو لانتيغرال دابا تكون عندنا سي في فوا إلين دو تي ما بين، عندنا واحد لانتيغرال هنايا ما بين تي ان حتى ل تي دو، حيت التمبيراتور تغيرت من تي ان اللي هي 350 نزلت حتى ل تي دو، لانتيغرال غادي نديرو لانتيغرال من تي ان حتى ل تي دو، من تي ان غنديرو لانتيغرال ديال دي اس غيعطينا دلتا اس يساوي سي في فوا إلين دو تي ما بين تي ان حتى ل تي دو، اللي كتساوي سي في فوا إلين دو تي دو موان إلين دو تي ان، اللي كتساوي سي في فوا إلين دو تي دو سور تي ان. هذا هو دلتا اس. إلا بغينا نرجعو لو بروميي إيكواسيون اللي هي هادي، إلا بغينا نرجعو ليكواسيون باش نحسبو هاد دي دو اس جينيري. واحد القضية أخرى خصنا نطرقو ليها اللي هو دي دو اس جينيري دائما كتكون كبر من او يساوي الصفر. الا ما كانش كتساوي الصفر كتكون كبر من الصفر. ما يمكنش هذوك لي زانتيراكسيون اللي كيوقعوا في هذا لو سيستيم يحولوا لو سيستيم لبلوز اوردر، يرفعوا من الاوردر ديال لو سيستيم، ديما كيديمينيو الاوردر ديال لو سيستيم، ديما كيديروا لا بيرتيرفاسيون، كيديروا واحد الاختلال اللي كيخلي لو سيستيم با اوردوني. هادشي اللي كنقصدو بهاد دي اس جينيري. ديما لي زوردر كيكونوا كيكبروا بليك سميتو هادوك لي زانتيراكسيون اللي كيوقعوا في هذا لو سيستيم كيخليو هذا لو سيستيم يكون بلوز اوردوني، وبالتالي ما يمكنش لينا، ما يمكنش هاد دي اس يكون صغر من الصفر، ينقص. ديما دي اس ديما لي زوغت كيكبروا بهاد كيما قلنا هاد دي اس جينيري توجور دوفيان بوزيتيف، ما يمكنش تكون نيجاتيف. غادي نرجعوا لهاد الاكسبرسيون. هاد الاكسبرسيون ديال دي اس هي دلتا كيو سور تي اكستيريور فوا بلوس دي اس جينيري. غادي نديرو لانتيغرال تولي عندنا دلتا اس كتساوي لانتيغرال دو دلتا كيو سور تي اكستيريور بلوس دلتا دو اس جينيري. حنا بغينا نحسبو هاد دلتا اس جينيري. كيفاش غنديرو باش نحسبو هاد دلتا اس جينيري؟ دلتا اس عندنا هو هذا، وخاصنا نحسبو هاد لو تيرم تي اكستيريور هي لا طومبيراتور ديال الوسط الخارجي. لا طومبيراتور ديال الوسط الخارجي هي تي دو. ici دلتا كيو قلنا بلي دلتا كيو كتساوي سي في فوا دي دو تي، وبالتالي عندنا دلتا اس موان سي في فوا دلتا تي اللي هو تي دو، دلتا تي اللي هو تي فينال اللي هي تي دو موان تي ان سور تي دو. تي دو كيساوي دلتا اس جينيري. هذه هي ليكواسيون اللي غادي نحسبو بها دلتا اس جينيري. و سميتو دلتا اس هو هذا، وهاد سي في هي سي، علما ان سي في هي هاد السي اللي عطاونا في المعطيات. هادي راه سي في. ايوا صافي هادشي اللي كاين.